حبابي السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديالي. كي دايرين الامهات، كي دايرين الخالات، الحبيبات، الكبيدات ديالي. شكرا لكم. من قبل ما نبدا الفيديو معاكم كنبغي نشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على لي كومونتير ديالكم. وكنبغي نرحب بطبيعه الحال كيف ما اي فيديو كان قبل ما نبدا كنرحب بطبيعه الحال بالناس الجداد اللي انضموا للقناه واللي طبيعه الحال كيخليو لي كومونتير زوينين. شكرا لكم، وبلا بكم انا ما كنسوى والو. بطبيعه الحال ما ننساش الناس القدام اللي بداو معايا القناه من اولها، ومن اول ما كيعاونوني وكيساندوني بالتشجيع. الله يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف. كيف ما كتشوفوا اليوم، بصراحه ولا شك انه اي دار دابا اللي عندها وليدات صغار، لا وليدات صغار ولا كبار، كاين دابا واحد الريح خايب خايب خايب. كلشي مريض بالكحبه، بالسخانه، البرد، ضربهم من البرد. بصراحه انا ولادي بثلاثه كلهم مرض، كلهم كيكحبوا، كلهم يعني سخاين. وبطبيعه الحال كل عام كنعاني من نفس المشكل. ولكن صراحه ملي عرفت هاد الدواء كان تهنيت بصراحه. ما بقيتش نشري السيروات، لانه صراحه ما خليت السيروات اللي شريت للكحبه ولا نفعوهم ولا داروا لهم شي حاجه. حتى بصراحه حتى قالت لي هاد الوصفه، وبالاحرى عندي ثلاث الوصفات اللي هما بطبيعه الحال هما اللي كنعتمد اللي على كنديرهم لوليداتي فملي كيدخل البرد وكيبدا تجيهم الكحبه وديك المنزله ديال البرد والشتا. اول حاجه، اول وصفه غنبداها معكم، اللي غنبداها هي الاولى اللي شويه كتشد اليد او لا كتبغي الوقت شويه. عندي هنا غادي نحتاج بطبيعه الحال كاينه الشريحه عندكم كيف ما كتشوفوا. عندي هنا الشريحه بلاتي صاب الكاميرا باش يبان لكم الضوء، اسمحوا لي على التصوير شويه راه ناقص. عندي هنا الشريحه كيف ما كتشوفوا. ممكن الا كانت عندكم البلديه ديروا استعملوا البلديه، الا ما كايناش تستعملوا غير هذه العاديه. صراحه هذه اللي متوفره عندي. تقريبا ما نقدرش نقول لكم الكميه بالضبط، ولكن نتوما عينيكم من ميزانكم عفوا. انا بصراحه ما كنبغيش نكثر هذه الوصفه بزاف باش غدا تسالي ونعاود نديرها باش دائما كتبقى جديده وكتبقى عاطيه المفعول ديالها. تقريبا استغفر الله العظيم، تقريبا كتكون ديك رابعه تاع نقولوا حنا رابعه تاع هذا عفوا تاع الشريحه. وهنا غنحتاج ليها الثومه كيرجع الكميه ديالها على حسب يعني على حسب الشريحه، لان غادي نوريكم شنو غندير من بعد. وبطبيعه الحال غنحتاج زيت العود. زيت العود هنا واخا كتشوفوني كاس، لهذا قلت لك هذه الوصفه يعني راه متوفره، تقدر يعني المكونات ديالها كلها متوفره في الديور ديالنا المغربيه. يعني ما نقدرش نعطي بحال نعطيها لكم عشوائيه، لان كترجع على الكميه تاع الشريحه اللي عندك. دابا غادي ندوز نوريكم الطريقه كيفاش غادي نديروا ليها. هنا كيف ما كتشوفوا جبت واحد الكسكاس بطبيعه الحال اللي خاوي، غنحطو هنا. ياك غادي هنا الطريقه اللي غادي ندير هو غنشد كل شريحه غادي نحلها، نحيد ليها هاد النباته ديالها بحال هكا ونحلها هكا كيف ما كتشوفوا. غيكون باين لكم مزيان. نحلها بحال هكا على جوج. بطبيعه الحال نتاكد بان راه الشريحه ما فيها والو، ما فيها يعني نقيه، ما فيها لا دود لا والو. ونشد واحد الراس تاع الثومه ونديرو في وسطها، شفتوا كيف ما كتشوفوا، ونسد عليها. وطبيعه الحال نحطها هنا في الكسكاس ديالي. هنا غنعاود هكا. نتوما سمعوا الكحبه، راه عرفتي في الليل والله ما كنعس، كيباتوا الليل كامل هما يترادوا كلهم ثلاثه عندي كيكحبوا. ها نتوما لهذا قلت انا علاش غندير هذه الوصفه ثاني ونشاركها معكم. وبطبيعه الحال باش تعم الفائده تبارطاجيو هذا الفيديو الا عجبكم او الا جربتوا الوصفه ونفعات وليداتكم ولا نفعاتكم، ممكن تستعملوها الكبار وحتى الصغار. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، ها هي هكا. قلت لكم الكميه راه كتبقى على حسب داكشي متوفر عندكم في الدار. هكا انا كنفضل ما كنديرش، مبغيش ندير كميه، هانت ندير كميه كبيره، كنديرها كميه صغيره. خصوصا هذه بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم الكحبه خاويه، اللي عرفتي انا وليداتي راه كيبقاو يكحبوا حتى كيبداو يبكيو، يعني حتى كيولي ضرهم صدرهم.
ولكن الحمد لله ملي كنستعمل لهم هاد الدواء صافي كنتهنى. هانتوما بحال هكا، وغنبقى على هاد الطريقه تنكمل كميه كامله اللي عندي. في هاد الوقت انا راه دايره البرمه، يعني البرمه التحتاني تاع البرمه دايره فيه الماء كيطيب، بما انا نوجد نكمل هاد الشريحه اللي كنعمرها بالثومه، و يكون زعما هو طاب كيف ما كتشوفوا. نتمنى يكون يبان لكم التصويره تاع مع الليل شويه تصوير قص الصفون. نسالي الكميه بحال العظيم جبتها لاصقه، بقات لي شريحه وحده. انا ساليت الكميه ديال التمر، انا عفوا تاع الشريحه. شفتوا نغطيها ونديرها في القلبوطه ونخليها طيب. حبابي هنا كيف ما كتشوفوا بصراحه ها هي الشريحه ديالي، ها هي طابت، راه ما كتشدش الطياب بزاف. هانتوما كتولي بحال الزبده. شو كطيب. غادي ندوز دابا باش نطحنها. هنا كيف ما كتشوفوا انا خديت الغراف اولا الخلاط الكهربائي اولا اي اله تاع طحين كان هاشوار ممكن تستعملوها. غنشد نجي ندير فيها هذيك الشريحه اللي كيف ما شفتوا معايا، راه ديجا حليتها وعمرتها ودرت فيها، عمرتها بطبيعه الحال بالثومه. راه واحد الريحه كتكون فيها بصراحه غزاله كيف ما كتشوفوا. وهنا غادي نجي نزيد كاس تاع زيت العود، وفي نفس الوقت انا غادي نستعمل كاس تاع زيت العود وغادي نخلطها وغادي نشوف الا كان كفاني راه هو هذاك. انا من بعد غادي نقول لكم واش كفاني كاس زيت العود في هذا المقدار ولا لا. الا كان بان لي عاقد بزاف وما لقيتش كيفاش نطحن هاد الشريحه، انا غادي نعاود نزيد زيت العود. المهم انا غادي نديها نطحنها ونرجع معكم. حبايبي كيف ما كتشوفوا انا دابا غندوز نصاوب الوصفه الثانيه اللي قلت لكم اولا الدواء الثاني. هنا عندكم نحتاج تقريبا واحد 2 لفتات ومعلقه قياسكم. كيف ما كنقول لكم انا دائما يعني ما كنعطيكمش بحال هكا، يعني المقادير على حسب داكشي متوفر عندكم في الدار. المهم نحتاج اللفت وغادي نحتاج تقريبا واحد 2 معالق تاع السكر كلاصي. هي بصراحه الا كاين العسل الحر راه من الاحسن ممكن تعوض السكر كلاصي بعسل الحر. انا صراحه ما بقاش عندي، غنستعمل غير هذا عفوا السكر كلاصي. غادي هنا غادي نجي ناخذ حكاكه شوفوا، وغادي نجي نحك هذا سميتو
وهنا غادي نجيب واحد الزلافه بحال هكا، شي حاجه تكون مغطيه، وغادي ندير فيها هاد اللفت كما كتشوفوا اللي الله اكبر كما كتشوفوا. وغادي نجيب سكر كلاصي، ندير واحد جوج معالق بحال هكا، كيف ما كتشوفوا غنخليه بحال هكا. ونخليه حتى للصباح. هنا دابا غادي ندوزو للوصفه الثالثه اللي حتى هي ساهله، يعني الا كنتي في اي بلاصه ممكن تستعمليها. انا بصراحه هذه كنستعملها الا سالت ليه هذيك الوصفه تاع الشريحه والثومه، اولا كنت في شي بلاصه وما يعني ما عنديش الوقت باش يلا نتسناها تنطيب الشريحه ونصوبها ونطحنها. هذه راه ساهله كتستعمل في اي دقيقه واي بلاصه. هنا غادي نحتاج هذا عفوا غنحتاج الزيت العود، لان هاد الكميه غادي على حسب، لان انا غادي تستعملي مره واحده اولا حتى جوج مرات. عندي زيت العود وعندي هنا الكمون. الكمون من الاحسن يكون بطبيعه الحال مطحون في الدار اولا مطحون على اليد، يعني باش يكون باقي هكا جديد ويعطي المفعول ديالو. هنا غادي ناخذ واحد جوج معالق كبار تاع الكمون كيف ما كتشوفوا. انا كيف ما قلت لكم راه دائما كنستعمل عينيه ميزاني بحال هاد الوصفات، يعني ما فيهمش شي حاجه اولا شي كميه اللي خاصها تكون محدده. انا درت هنا جوج معالق ديال الكمون، تقريبا غندير تقريبا جوج معالق تاع ديال زيت العود حتى هي كيف ما كتشوفوا. راه وصفه ساهله وقسما بالله زعما بالتجربه، يعني ما كنشريش السيروات لولادي انا نهائيا، وحتى الاخت ديالي كتستعملها بزاف بزاف لا هي ولا وليداتها. كيف ما كتشوفوا ها هو الكمون والزيت العود، ها نتوما كيف ما كتشوفوا كيولي على هاد الطريقه بحال هكا. وكنشرب معلقه قبل ما تنعس، اولا الوليد كتعطيه معلقه قبل ما زعما ما ينعس. راه غزال وفعال وطريقه زعما ساهله وماشي شي حاجه يعني لا تحتاج مقادير كثيره ولا شي حاجه. كيف ما كتشوفوا ها نتوما ساهله، ومنها كتنقي الصدر يعني كتهنينا من داك الامراض اللي كيكونوا في الصدر اولا دوك الاوساخ اللي كيكونوا في الصدر. خوتي ها هما ثلاث الوصفات اللي قلت لكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا ملي كدير هذاك اللفت والسكر كلاصي اولا العسل كتخليه هكا تقريبا ليله كامله، كتطلق واحد الماء اولا هذاك السيرو، داك الماء اللي هو السيرو اللي غادي عليه العمده كيف ما كيقولوا، اللي هو اللي غادي تصفيه وغادي يبقى تعطي لوليداتكم معلقه قبل من الفطور، معلقه قبل من الغداء ومعلقه قبل من العشاء، وان شاء الله غادي تلقاو نتيجه زوينه بزاف. هنا بطبيعه الحال كتحتفظوا به في الثلاجه، وقبل ما تبغيو يعني كتسدوا بحال هكا وتخليوهم شي بلاصه مسدوده وتحتفظوا به في الثلاجه. قبل ما كتبغيو كتخرجوه بكري اولا كتخرجوا الكميه اللي بغيتو تخليتيه يسخن شويه عاد باش تاخذوه. هنا هذه هي الشريحه والثومه وزيت العود اللي قلت لكم. كيف ما كتشوفوا كيجي هكا. انا بصراحه كنت كيف ما شفتوا معايا كنت قلت لكم كاس، انا زدت شويه تقريبا نقول كاس ونص اللي استعملت في هذيك الكميه تاع الشريحه اللي عندي. يعني كيف ما قلت لكم انا بصراحه في الطحين كيبان يعني ملي كتسميتو واش الكميه تاع الزيت كافيه او لا. الا جاني عاقد وما لقيتش كيفاش فين نطحن مازال الشريحه كنزيد زيت العود. شوفوا هذا زيت العود كينفعني خصوصا انا مع ولدي الصغير ما يبغيش ياكل لي الشريحه، كندير ليه غير هذاك الزيت العود بعدا كنشربو كيكون طالق ديجا طالقه فيه الثومه والشريحه، لان بطبيعه الحال طحنتهم وهما شويه باقي دافين. وهنا بطبيعه الحال هي الوصفه الثالثه اللي قلت لكم حتى هي راه ساهله ديال الكمون والزيت العود. صراحه هاد ثلاث الوصفات غزالين بزاف.
بتجربه، يعني حاولت نقربكم من اولا الطريقه اللي كنستعمل انا لولادي باش كنتفادى من ناخذ لهم السيروات او الادويه ديال الفارماسيان. من الاحسن حاجه طبيعيه ومتوجده عندنا في الدار ديالنا. طبيعه الحال الا كنتي وصلتي لنهايه تاع الفيديو، وصلتي حتى لهاد اللقطه، ما تنساش الاشتراك في القناه والضغط على الجرس بطبيعه الحال باش يوصلك اي وصفه او لا اي فيديو حطيته. وما تنساش تشي لايك وكومونتير يكون غزال بحالكم. وبطبيعه الحال اللي ديجا مستعمل هاد الوصفات وكانت نجحات معاه، يا ريت يخليها لي في الكومونتير. راه بصراحه الراي ديالكم كيهمني بزاف. وبطبيعه الحال الا كانت اي ملاحظه على القناه ديالي او لا شي حاجه او لا انتقادات او لا شي حاجه، ممكن مرحبا بها، حتى هي غادي نتقبلها بصدر رحب. وشكرا لكم على المتابعه ديالكم، وهلا يخليكم عليا.